السلام السلام، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الطريقة جديدة وسهله، طريقه ديال العشاء. هنا عندي بانيني، خبز ديال البانيني، وهنا عندي la dinde. غادي ندير لكم واحد بانيني شاورما، خليكم معنا. المهم انا رجعت معكم، شديت la dinde ودرت هاد الشرموله هذه، غادي نخليها لكم مكتوبة تحت la vidéo ان شاء الله. ودابا غادي نديرو معكم التوميه، خليكم معنا ان شاء الله. هاي البنات التوميه ديالنا اللي صيبناها، الطريقة حتى هي غادي نخليها لكم الطريقة ديالنا. كما تشوفوا كتجي خطيرة يا البنات. المهم البنات، ها هو تيطيب الدجاج ديالنا، كينشف من هاد التوابل ونوريه لكم ان شاء الله. المهم البنات، انا قديت دابا la dinde، ها هو طاب معايا، وغادي نديرو دابا في بانيني نقادو معاكم ان شاء الله بالصحة والراحه. ها هو كما تشوفوا، بالصحة والراحه. درتي فيه الفرماج؟ درت فيه الفرماج باش ما ننساش، فكرتني ماما.